اخطر حاجه بتعمليها في الدايت هي متابعه رقم الميزان. وكلامي هنا موجه للستات اكتر، لان بيبقى كل همهم على رقم الميزان، وهمهم ان رقم الميزان ده ينزل بسرعه جدا. عاوز اقول لك انت ما تعرفيش الخطر اللي انت فيه لما رقم الميزان بينزل. ايوه زي ما سمعت كده بيبقى خطر. ليه؟ لانك مش عارفه نزولك ده كان نزول من العظم ولا من العضلات ولا كان من ايه بالظبط في الجسم. هتيجي واحده تقول لي لا انا بخس دهون وما بخسش عضلات. هقول لك كلامك للاسف غلط، ان اغلب الستات بتنزل من العضلات ومش بتنزل دهون، لان اي تخسيس سريع لازم بعديه تفقد كميه عضلات اكتر من الدهون. والدليل على كلامي كميه الترهلات اللي بتحصل للستات بعد التخسيس، سواء ترهلات في الدراع في البطن في الفخذين، والترهلات دي بتحصل بسبب نزول كتله عضلات كتيره بعد. وبسبب نزول كتله العضلات دي بتلاقي المناعه قلت، شعرك بيقع، ما بقاش في طاقه في جسمك، وفجاه بقيتي بتجوعي اكتر من الاول بكتير مع انك كنت عامله دايت. من ضمن الحلول هنا تمارين المقاومه مع الدايت، من الحاجات اللي بتحافظ على عضلات جسمك جدا، بشرط يكون في برنامج متصمم على حسب حالتك الصحيه وهدفك. اكتبي لي في الكومنتات تحت كلمه تمارين عشان ابعت لك جزء من التمارين اللي موجوده في البرنامج عندنا